واحد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة جميع الدروس ماروك. هذه القناة تابعة الموقع جميع الدروس ماروك بوان كوم. من خلال هذا الموقع تنقدموا لكم شروحات ديال الدروس مكتوبة ومرفوقة بالفيديو، وكذلك المصطلحات والتعاريف ديالهم، بالإضافة إلى التلخيص والخططات ديال هاد الدروس، وكذلك التمارين اللي غادا تمكنكم من تهيئ وتحضير الدروس ديالكم بواحد الطريقة اللي هي أوتوماتيكية. في الدرس السابق اللي هو هضم الأغذية تعرفنا على المكونات ديال الخبز وعلى كيفاش كيتم هضم النشا بواسطة النشواز اللعابي اللي كيتواجد في اللعاب اللي كاين في الفم ديالنا. أما اليوم فغادي نتعرفوا على مواد القيت وكيفاش كيتم الحصول على هاد مواد القيت. إذا إلا كنتي مازال ما شفتيش الشرح ديال الدرس السابق فكيتوجب عليك ضروري تشوفو، غادي تلقى الرابط ديالو في الوصف ديال هاد لا فيديو. وما تنساش ملي تسالي المشاهدة ديال هاد لا فيديو تقوم بإنجاز التمارين اللي كنوفروها ليك على الموقع ديالنا، غادي تلقى الرابط ديالها في الوصف ديال هاد لا فيديو. ملي غادي تضغط على هاد الرابط غادي تخرج ليك هاد الصفحة كيف ما كتشوف. هنا غادي تلقى العديد من الأسئلة مرفوقة بإجابات اختيارية، غادي تختار الإجابات بناء على داكشي اللي فهمتيه من الشرح اللي شرحت ليك. وملي غادي تسالي الإجابة على كافة هاد الأسئلة غادي تهبط لتحت، غادي تلقى واحد الزر أزرق مكتوب فيه إرسال أولا أونفويي. ملي غادي تضغط عليه غادي تطلع للفوق، غادي تلقى زر آخر اللي هو أفيشي لا نوت أولا عرض النتيجة. ملي غادي تضغط عليه غادي تخرج لك هاد الصفحة كيف ما كتشوف. هنا كاين إجمالي النقاط اللي جبتي، وبالنسبة للإجابات الصحيحة ديالك كتلقاها ملونة بالأخضر، وتيكون تحت منها واحد الكومونتير مكتوب فيه جيد إجابتك صحيحة. أما الإجابات الخاطئة ديالك فكتكون ملونة بالأحمر، وتيكون تحت منها واحد الكومونتير فيه إجابتك خاطئة يجب عليك مراجعة الدرس. وكيبان لك هاد الزر هنا مكتوب فيه اضغط هنا لمراجعة الدرس، وفي هاد الحالة كيتوجب عليك ضروري تضغط على هاد الزر باش تعاود تراجع الدرس ديالك وتقوم بإنجاز التمارين حتى ما تبقاش تجيب الأخطاء بإذن الله. إذا نرجعوا للدرس ديالنا، نبداو أولا بالتعريف ديال مواد القيت. مواد القيت هي نواتج الهضم بالإضافة للماء والفيتامينات والأملاح المعدنية. إذا أشنا هي هاد نواتج الهضم؟ نواتج الهضم هي الجزيئات الغذائية الصغيرة كبحال الأحماض الأمينية والدهنية والجليسيرول والجليكوز اللي كيتم الحصول عليها من خلال هضم وتحليل الجزيئات الغذائية الكبيرة أو الضخمة اللي كتحول إلى جزيئات غذائية صغيرة اللي كتسمى بالأحماض الأمينية، والدهنيات اللي كتحول إلى جزيئات صغيرة كبحال الأحماض الدهنية على سبيل المثال. إذا الآن عرفنا باللي النواتج الهضمية هي الجزيئات الغذائية الصغيرة اللي كيتم الحصول عليها من خلال تحليل وهضم الجزيئات الغذائية الكبيرة. ولكن خصنا نتعرفوا على شنو هي الأغذية اللي ما كيمكنش الجسم ديالنا يهضمها وعلاش ما كيقدرش يهضمها. الأغذية اللي ما كتهضمش هي الماء والأملاح المعدنية والفيتامينات والجليكوز بالإضافة إلى سكر السيليلوز. هاد الماء والأملاح المعدنية والفيتامينات والجليكوز ما كتهضمش حيتاش كتعتبر مواد غذائية صغيرة أو لا جزيئات غذائية صغيرة. إذن ميمكنش الجسم يقوم بتبسيط أو لا تصغير واحد الجزيئات الغذائية اللي هي أصلا صغيرة، وهذا هو السبب علاش ما كيتمش الهضم والتحليل ديالها. أما بالنسبة لسكر السيليلوز فما كيتمش الهضم ديالو من طرف جسم الإنسان، حيتاش جسم الإنسان ما كيتوفرش على الأنزيمات اللي كتقوم بالهضم ديال هاد النوع من السكريات. وهذا النوع من السكريات فهو كيكون موجود في الألياف النباتية، ولهذا كتلقى الحيوانات العاشبة عندها الأنزيمات اللي كتقدر على هضم هذا النوع من السكريات العكس ديالنا حنا البشر. إذا الآن تعرفنا على شنو هي الأغذية اللي ما كتهضمش، خصنا نتعرفوا دابا على كيفاش كيقوم الجسم بتحويل هاد الأغذية إلى مواد قيت. كتمر الأغذية بواحد الرحلة اللي هي طويلة اللي كتبدا أولا في الفم ديالنا، حيتاش كيتم المضغ ديالها والطحن ديالها بواسطة الأسنان والضروس ديالنا، وملي كتمضغ وكتطحن بواسطة الأسنان ديالنا كتمر عبر المرئ وصولا إلى المعدة. ملي كتوصل للمعدة كتحول إلى جزيئات غذائية صغيرة بواسطة العضلات ديالها.
يعني العضلات ديال المعدة كتقوم بتجزئة وتفتيت هذوك الأغذية الصلبة أو الشبه صلبة. ولكن علاش العضلات ديال المعدة كتقوم بتفتيت وتجزئة هاد الأغذية؟ الجواب بسيط، هو باش تعاون الأنزيمات الهاضمة على تحليل وهضم هاد الأغذية. وبالنسبة لهاد الأنزيمات الهاضمة فكنلقاو 3 ديال الأنزيمات اللي كتدخل في هاد العملية، اللي هي الأنزيمات المعدية والأنزيمات البنكرياسية والأنزيمات المعوية، بالإضافة إلى الماء. الماء ما كيتعتبرش أنزيم ولكن كيتعتبر مساعد في عملية الحلمأة. إذن أشنا هي هذه عملية الحلمأة؟ عملية الحلمأة هي تفكيك الجزيئات الغذائية الكبيرة بإضافة الماء، فهو كيساعد الأنزيمات الهضمية على تحليل الجزيئات الغذائية الكبيرة كبحال البروتينات والدهنيات على سبيل المثال. بالنسبة للتلاميذ اللي ما غاديش تبغي تدخل لهم هاد كلمة الحلمأة في الذهن ديالهم باش نبسطو لكم المفهوم ديالها، فغادي تخيلوا معايا هاد كلمة الحلمأة هي عبارة عن جوج ديال الكلمات اندمجوا مع بعضياتهم وعطاونا حلمأة. هاد جوج الكلمات اللي هما حلل زائد ماء، فاش دمجناهم عطاونا حلمأة. إلا درتو في الذهن ديالكم باللي كلمة حلمأة كتعني التحليل زائد الماء ما عمركم غادي تنساوها، حيتاش أصلا التعريف ديالها كيقول باللي الحلمأة هي تفكيك الجزيئات الغذائية الكبيرة بإضافة الماء. إذن التحليل بإضافة الماء، التفكيك أو التحليل نفس الأمر. وبالنسبة لهذه عملية الحلمأة فاحنا ديجا قمنا بها في التجربة في الفيديو السابق، استعملنا الماء زائد النشا زائد اللعاب. علاش قمنا حنايا بإضافة الماء للنشا، ما قبطناش غير النشا وضفنا ليه اللعاب مباشرة؟ علاش؟ حيتاش اللعاب ما غاديش يتمكن من الهضم ديال النشا بواحد الشكل اللي هو جيد وفعال، ولهذا قمنا بتحضير مطبوخ النشا اللي هو عبارة عن ماء زائد النشا باش نتمكنوا من تفكيك الجزيئات الغذائية الكبيرة ديالو، وزدنا لهم النشواز اللعابي أو اللعاب باش يقوم بتحليل هذيك المادة ديال النشا، وراكم لاحظتوا النتائج. وهذا الشيء علاش دائما كنحكر لكم في الفيديوهات ديالي وتنقول لكم خصكم ضروري تشوفوا الفيديوهات السابقة، راه ما يمكنش ليك تفهم شي درس وانت ما فاهمش الدرس اللي فاتو. تقدر تفهم شي نقاط في هذا الدرس ولكن ما غاديش تكون فاهم كل شيء. اذا باش تكون ملم دائما بالدروس ديالك خصك دائما تشاهد الشروحات السابقة، ولا كنتي شاهدتيها راه ما غيكون لك حتى شي مشكل. اذا نرجعوا للدرس ديالنا، غنقوموا بواحد التجربة اللي غادي نكشفوا فيها على كيفاش كيتم الهضم ديال زلال البيض. في هذه التجربة غادي نستعملوا الماء زائد العصارة البنكرياسية اللي غادي تمكننا من هضم زلال البيض. غادي نحطوا في الأنبوب زلال البيض زائد الماء، أما الأنبوب بي فغادي نوضعوا فيه زلال البيض والماء، وبالإضافة للعصارة البنكرياسية اللي كتحتوي على أنزيمات هضمية. وهاد جوج الأنابيب غادي نوضعوهم في إناء درجة الحرارة ديالو ما كتفوتش 37 درجة باش تكون البيئة ديال التجربة ديالنا كتحاكي بواحد الشكل كبير عملية الهضم اللي كطرا في جسم الإنسان. من بعد مرور واحد الفترة معينة غادي نلاحظوا النتائج. النتيجة كانت كيف ما كتشوف، هي أن الأنبوب بي مازال كيحتوي على زلال البيض، ولكن كنلاحظوا أن داك الزلال البيض اللي في الأنبوب بي ظهرات عليه واحد شوية ديال التفكك، يعني ما بقاش كيف ما كان في الأول. أما بالنسبة للأنبوب فكنلاحظوا بأنه تختفى منه زلال البيض بشكل نهائي. إذن شنو طرا لزلال البيض؟ زلال البيض اللي طرا ليه هو أنه تهضم من قبل الأنزيمات النوعية اللي كاينة في العصارة البنكرياسية. إذن من خلال هذه التجربة كنستنتجوا أن الماء كيقوم بتجزيء الجزيئات الغذائية الكبيرة أو التفكيك ديالها، ولكن ما كيدخلش في عملية الهضم، يعني ماشي هو اللي كيهضم، هو غير مادة مساعدة. هذا الشيء اللي اكتشفناه بالنسبة للأنبوب بي. ولكن الأنزيمات الهضمية اللي كاينة في العصارة البنكرياسية هي المسؤولة عن هضم وتحليل المادة الغذائية اللي هي زلال البيض. إذن الأنزيمات الهضمية هي المسؤولة عن هضم وتحليل الأغذية، أما الماء فهو فقط مساعد كيدخل في عملية الحلمأة. هاد التجربة اللي قمنا بها دابا كذلك كتسمى بعملية الحلمأة، حيت قمنا بإضافة الماء باش يعاوننا على تحليل وتفكيك الجزيئات الغذائية الكبيرة
اللي كاينه في ماده زلال البيض، حيت كون ما ضفناش الماء كونوا متاكدين ان واخا نضيفوا العصاره البنكرياسيه لزلال البيض ما غاداش تمكن من هضم هاد زلال البيض بواحد الشكل اللي هو فعال و100%. كتذكير فقط، الى عقلتوا في الدرس ديال تنوع الاغذيه قمنا في تجربه الكشف عن تواجد البروتيدات في الاغذيه باضافه حمض النيتريك لزلال البيض، وكانت النتيجه هي التغير ديال اللون ديالو ولا اصفر. هذه كانت التجربه ديال الكشف عن تواجد ماده البروتيدات او البروتينات في زلال البيض. ولكن واش الجسم حتى هو كيستعمل هذا حمض النيتريك باش يكشف عن تواجد ماده البروتيدات في البيض؟ لا، بطبيعه الحال كيوقعوا في الجسم تفاعلات كيميائيه ما بين الاغذيه وبعض الانزيمات الهاضمه، ولكن ماشي بهذه الطريقه اللي قمنا بها. هذيك الطريقه اللي قمنا بها حنايا في الدرس السابق اللي هو تنوع الاغذيه، غير باش نكشفوا حنا عن تواجد واحد المكون غذائي في واحد الماده غذائيه معينه. ولكن الجسم باش يتمكن من هضم هذيك الماده الغذائيه او هذاك المكون الغذائي كيقوم باستعمال واحد المواد كيميائيه اللي كتسمى بالانزيمات النوويه اللي كتواجد في العصارات الهضميه. نعطيوكم 3 ديال الامثله على هاد التفاعلات الكيميائيه اللي كطرا ما بين الاغذيه والانزيمات النوويه اللي كيفرزها الجسم. على سبيل المثال، البروتيدات او البروتينات كتهضم في المعده بواسطه انزيم كيتسمى بالبروتياز اللي كيكون موجود في العصاره المعديه. اذا المعده كتفرز واحد العصاره كتسمى بالعصاره المعديه. هذيك العصاره المعديه كتحتوي على انزيم نوعي اللي سميتو انزيم البروتياز. هاد انزيم البروتياز فاش كيتلاقى مع ماده البروتين او البروتينات كيهضمها وتيفككها. فاش غادي يهضم لينا هاد ماده البروتين شنو غادي يعطينا؟ غيعطينا عديد البيبتيد واحماض امينيه. كيف ما كتشوف معايا في هذا الرسم التخطيطي ان ماده البروتين او البروتين كتكون عباره عن سلسله من الاحماض الامينيه اللي متلاصقه مع بعضياتها. كيجي هذا الانزيم اللي كتفرزو العصاره المعديه وكيدخل ما بين هذه الدوائر وكيفككهم، كيفرقهم على بعضياتهم. هذه هي عمليه الهضم والتحليل. اما بالنسبه لماده النشا فهي كتهضم على مستوى الفم وكتحول الى مالتوز وكليكوز بواسطه النشواز اللعابي اللي هو عباره عن انزيم هضمي كيتواجد في اللعاب اللي كيتم الافراز ديالو من قبل الغدد اللعابيه. في التجربه ديال الدرس السابق اللي هو هضم الاغذيه تعرفنا بالضبط على كيفاش كتكون هذه العمليه، فاش قمنا بالكشف عن تواجد السكر البسيط في الانبوب اللي كان فيه مطبوخ النشا والنشواز اللعابي بالاضافه للماء بطبيعه الحال. اما بالنسبه للدهنيات فهي كتهضم على مستوى المعي الدقيق وكيتم التحويل ديالها الى احماض دهنيه وغليسيرول بواسطه واحد الانزيم اللي كيتسمى بانزيم ليباز اللي كيتواجد بالعصاره المعويه. اذا المعي الدقيق كيفرز واحد العصاره سميتها العصاره المعويه. هاد العصاره المعويه كتوفر على انزيم ليباز. هاد انزيم ليباز هو عباره عن انزيم نوعي حيتاش كيهضم الدهنيات وتيحولها الى احماض امينيه وغليسيرول. كاينين واحد جوج د الملاحظات بغيت نتطرق ليهم باش نساليو هاد لا فيديو. علاش كنقولوا انزيم نوعي؟ كيتسمى انزيم نوعي حيتاش كل انزيم مختص بنوع معين من الاغذيه او من المكونات الغذائيه. يعني مثلا انزيم ليباز اللي كيهضم الدهنيات ما غاديش يهضم لك البروتينات، والانزيم ديال البروتياز اللي كيهضم البروتينات ما غاديش يهضم لك الدهنيات. اذا هذا كيتسمى انزيم نوعي. انزيم ليباز هو انزيم نوعي يعني كيهضم نوع معين من المكونات الغذائيه. الان الامر واضح. والنقطه الثانيه اللي بغيت نتطرق ليها وهي هذيك الماده اللي كتفرزها المراره اللي كتسمى بالصفراء. هاد الماده ما كتعتبرش انزيم هضمي او انزيم نووي. علاش؟ حيتاش كتقوم فقط بتجزئه الدهنيات وكتحولها من قطرات دهنيه كبيره الى قطرات صغيره. علاش كتحولها من قطرات كبيره الى قطرات صغيره؟
باش تعاون الأنزيمات الهضمية على الهضم ديالها. هذا هو الدور ديالها. إذن هاد الصفراء اللي كتفرزها المرارة ما كتعتبرش انزيم هضمي، حيتاش ما كتهضمش. الانزيم الهضمي الدور ديالو هو تحليل وتفكيك الجزيئات الغذائيه الكبيره الى جزيئات غذائيه صغيره، ماشي التجزئه ديالها فقط. مثلا كتكون عندنا البروتينات كنفككوها وكنحصلوا على الاحماض الامينيه وعديد البيبتيد، ماشي كتكون بروتينات كبيره وكنردوها بروتينات صغيره. فهمتوا المقصود من هذا الكلام؟ اذا الان غنكونوا سالينا الشرح ديال هذا الدرس. ما تنساوش دابا تقوموا بمراجعه المصطلحات والمفاهيم ديالو، غتلقاوها الرابط ديالها في الوصف ديال هذا الفيديو. وكذلك ما تنساوش تقوموا بانجاز التمارين اللي كنوفروها لكم على الموقع ديالنا باش تضمنوا انكم فهمتوا هذا الدرس مزيان.